جيتك جيتك. والله ساعة تفتح. ايه يا ابو حميد حبيبي. وينك؟ هلا والله بس. شو اخبارك؟ والله الحمد لله، مشتاق، كيفك انت؟ والله على راسي. ايش جايب؟ والله جبت خبرتين من عند بوما. ايه الله حيوه. ماركات على عالم والله. الله حيوه. هي اياك الكحلية هي. ايه ايه. انا تبعت السوداء. ذهب نزل والله. بس على العالم ها. إيه لك احلى، خلص اعطيني الاخوان. لا انا السوداء. انت السوداء، خلص انت السوداء. ابشر عينيك. اي والله. بس حلوات على اللبس. يلا عادي 560 مو شيء لا. الله يرزقك حبيبي. بكره بكره نطلع مشوار فيهم. هو هيك. ابو عزام نايم. ابو عزام نايم نيمت، صار له زمان نايم. ايفون نايم يا زلمه، يسوي لي جلطه هلا. يا زلمه يا ربي دخيلك شو بنق. قد ما حدا بنق ما شفت. ايفون. إيه كيف كان مشوارك؟ والله تمام الحمد لله. خياب يا زلمه، شفت لك القطعة أحلى من الثانية، من والله. جاكيت ولا من بنطلون. وين؟ مش القطعة بالسوق. والله شيء حلو. يلا هدول حلوات جبتهم. ها خذ بقى، خذ بقى فا يا عيني. أهلا أهلا أبو عزام. أهلين والله. هلا محمد، هلا. ايمتى جيت؟ والله ما صار شيء، يلا من شوي دخلت، ما صار 5 دقايق. ايه كويس كويس محمد، كويس. ان شاء الله ما في اسعار مو غليانة على غليان الدولار. لا لا ما في، ما في شيء، لكن اسعار رخيصة كثير عادية، اقل من عادي يا زلمة. لا لا بعرف انت عندك كل شيء عادي. لا لا بقول عادي عندك. طب يا زلمة انا راح اقوم اغير ثيابي. ماشي خيي ماشي. الله يعيننا طارق، الله يعيننا تبتلي. استنى تحمل. ابن اشترى جاكيته ب 180 دولار. ايش بدك؟ انا اشتري جاكيت واحد 50 دولار كويس. رجعنا ابو عزام، رجعنا. وين رايح؟ اشرب كاس ماء بعد عشان كتير. رجعنا رجعنا. بدي اشرب مي من اوف. كان ابتلي الله بالاجر ووجع الاجر. ايش هدول؟ شو هاد؟ شو شو؟ 560 ليرة ايش هاد مشتري؟ اشفاق اشفاق اشفاق. ايش مشتري ب 560؟ لك يكون هالخفافات. لا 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 لا. ايش هالخفافات؟ خفافتين ب 560؟ لك يا اخي 500 و1000، انت ايش بدك فيهم؟ 560 بشتري معمل، معمل خفافات كله، معمل كامل خفافات. وانت ايش دخلك؟ مصراته حر فيهم، روح نام، ارجع نام انت، ارجع نام انت، ايش فيك؟ لك شلون ايش دخلني؟ شلون ايش دخلني؟ اكيد انت وياه متفقين مع بعض لحتى اشترى الخفافات، شلون تجيب لك خفافه من عنده يعني؟ ايش ملاقي مصراته بالارض يعني؟ لك وين هاد؟ وين هاد؟ مين هاد؟ لك محمد. لك انت ايش دخلك؟ لك لك شلون ايش دخلني؟ شلون ايش دخلني؟ لك وين دفس؟ وين لك محمد؟ محمد لك وينه؟ لك محمد وينك محمد؟ ايش في؟ ايش في؟ ايش في صوت؟ لك وينك؟ مرة ايش في؟ تعال تعال شوف ايش في؟ تعال تعال ايش هاد؟ را را ايش هاد؟ ايش هاد؟ ايش مكتوب هون؟ شوف ايش مكتوب هون، ايش مكتوب؟ اقرا اقرا، ما بتعرف تقرا؟ ايش هاد يا ظالم؟ يا كافر؟ يا يهودي؟ ايش هاد؟ انت ايش بدك فيه؟ ايش بدك فيه؟ شو ايش بدك فيه؟ شو ايش بدك فيه؟ ايش بدك فيه؟ ايش بدك فيه؟ عيفه. ايش هاد مشتري محل، محل يعني مشتري محل انت؟ المحل مشتري؟ نعم. طبعا الحزينة تبع ابو ما كله مشتري ب 560 ليرة. عم تتقتل معي، انا مشتري خفافة ب 560؟ خفافة وحدة؟ خفافتين. خفافتين؟ لا انا امبارح ب 560 مشتري محل خفافات، محل كامل، وانا عم اتقتل معك على هالاساس. لك انا امبارح، لك انا امبارح قلت لك شاتير. لك يا ريت يا ريت يا ريت شاتير. تعال قوموا كذا. الحياة بطلت تنطع معكم انتم. لك انا بدي بموت حالي. لك روح ان شاء الله ضرب السد ما يرد. عم يا زلمة عجزنا حركنا شوي. حسبي الله ونعم الوكيل. ها هاي مشان ما تروح حاول ورا على الفاضي كمان. حاول فيش. بلعتها؟ بلعتها. رح يجلطني قلبي.